كنتش عبد الحفيظ خويا، كي يجيك عرض ارفد. هذه هي الهضرة. البنك اذا عرض عليك ومبروك عليك 10 ملايين سنتيم، وكان طيح الخلاص النهاية تاعنا بين علبة فيها 300 الف وعلبة فيها مليون مع عمي الهاشمي راهي في 18، وانت افتحي العلبة اللي جبتيها يا درا واش جبتي من عند محمد رضا. En fin de compte mauvais choix، parce que محمد رضا c'est bon راهو يجيب غير les علب صغار دوكا، مش العلب كبار. Au début oui، au début oui. البارح. البارح c'est pas، mais généralement راهو يخرج. البارح جبت علبة كبيره. الهاشم، عمي الهاشم، تفضل خويا كالعاده. عمي الهاشم، ايوا جبت مليون، جبت مليون، مبروك عليك. اذا 10 ملايين سنتيم. مدام خيره يعطيك الصحه، merci pour la participation، يعطيك الصحه. 10 ملايين سنتيم.